السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا بي 65 معكم. نسلم على الجماعة كاع. إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نسلم على كل الجزائريين والعرب المسلمين في كل مكان. لا فيديو هذه حبيت نتكلم شوية على لو كا مانيبولي، يعني اللي عملت الناس بزاف عم يهضروا على مانيبيلاسيون، وانا حبيت ندخل في واحد الامر هذا. على كل حال الوقت ما يكفيش كما ينبغي الحال باش واحد يعطي يعني كما نقولوا حنا دي بروف ولا دي لا لوجيك في هذا الامر تاع لا مانيبيلاسيون. لا مانيبيلاسيون يعني صا توجور اكزيستي، يعني من زمان لا مانيبيلاسيون يعني باينه، الانسان يعرفها وشي معروف وعايشو الانسان. لكن هاد لا ريفوليسيون تاع دوك اللي نعيشو فيها اللي بدات من تونس وراهي لحقت يعني ليبيا، انا جو بونس با كو هادي راهي مانيبولي. كل واحد رايه، وانا رايي هكذا، يعني انا عايش بالواقع والواحد يخمم مع راسو شويه ويشوف علاش باش يمانيبولي. il faut pas oublier que واحد كيما مبارك et son système، واحد كيما بن علي et son système، واحد كيما لو غوفرنمون الجيريان كيما بوتفليقه et son système، ولا القذافي ولا نامبورت كال سيستيم اللي راهم مهزوزين باش يتقلعوا. ان شاء الله يتقلعوا كلهم من جذورهم. لي زاميريكان لي سيونيست ولا لي زوروبيان ماذا بهم يقعدوا للابد. هاد الحكام وهاد العملاء شادين حتى واذا هما ماتوا يقعدوا ولادهم بلوسيور. لا مانيفيستاسيون اللي بدات ولا لا ريفوليسيون اللي بدات في تونس على كومونسي بانسان واحد الله يرحمه ويوسع عليه ويغفر له، بوعزيزي، محمد بوعزيزي، اللي حرق روحه. اسكو لي زاميريكان لي سيونيست ولا لي بروبيتور دو سا سكيزون مانيبولي سا راحوا لعند محمد بوعزيزي الله يرحمه قالوا له حرق روحك، كي تحرق روحك تنوضيني ريفوليسيون؟ هذه ما كاش منها، باسكو الا بدينا نحسبوا الناس اللي تحرق روحها يوميا راهم الاف بالك، وما ناضت حتى ريفوليسيون وحده. زوج، كيفاش ان ريفوليسيون من تونس تصوتي لمصر ومن مصر تروح ليبيا؟ يعني اسمها كيف اون بو مانيبولي ان بوبل ابا مانيبولي اون ناسيون. هادي في هذا الامر هذا ما نقدروش، باسكو نقدروا مانيبولي ان بوبل، البوبل هذاك يكون عايش في قهر ويعني نجي نقاولوا حاجه بلي مانيبوليو باش ينوض بصح. لكن الشعوب العربيه والاسلاميه راهي كاع عايشه يعني في نفس المستوى، قهر، ظلم، حقره، بلا شياطين فسادين، يعني امور كلا الواحد خاش كاين ليست كبيره. يعني الواحد وكان يبدا يهضر واش راهم دايرين يعني في شعبهم ما يكملش، لازمنا واحد 20 مينوت غير المصايب ديالهم. لا مانيبيولاسيون كي واحد يمانيبيلي اون شوز لازم يكون عنده ان بروفيت. باغ اكزومبل لا دوزيام غير مونديال انا ليا مانيبيلي باسكو علاش سكيزون بروفيتي دو لا دوزيام غير مونديال سي بيان لي امريكان لي سيونيست. Parce que les Américains ils ont profité de la technologie allemande, ils ont pris toutes les professeurs et les types اللي كانت عندهم من تكنولوجي عاليه في هذاك الوقت، مثلا فون براون اللي طلعوا به اللي خدموا به دي راكيت وطلعوا به للقمر، لي روس اوسي، بلا بسيكولوجي، بلا بسيكولوجي، بلا سوسيولوجي، بلارممون، سو نيمبورت كيل دومين داو دي الادمغه كيما نقولوا حنا في البلاد ولا باللغه العربيه. هذا بروفيت كبير. Et les sionistes, ils ont pu faire un État que ça ne leur appartient même pas, داو فلسطين. وما نساوش ثاني لا مانيبيولاسيون جات في الايامات الاخرين، باسكو علاش في 44 هتلر اون بيرسون
دار يعني دار ديفيلي في نيويورك، يعني الوثائق هادو فيلميين 44 يعني 45. il a été détruit par les Américains ICO les alliés. لكن en 44 راح الامريكان وزار الامريكان واستقبلوه بلو طابي روج، فهمت. و سكوار جاردن والامريكان كاع في الطريق بلي درابو نازي واستقبلوه كما ينبغي الحال. ومن بعد ابخي انو ظلموا عليه في نورماندي وهلكوه. ils ont pris tous ces كاع لا تكنولوجي اللي كان هو لحق ليها الوقت هذاك داوها معهم الامريكان وزادوا طوروها واستعمروا العالم. ولي سيونيست عندهم تاني كان بروفيت باسكو à l'époque en 2 ou 3 ans avant يعني 45 42 43 كان دي باطو اللي راحوا للامريكان ولي زاميريكان عاودوا رجعوهم، ما خلاوش اليهود ميم با يديروا رجلهم في الامريكان. لي زيتي اكسبولسي. وين راحوا لبالستين، راحوا للجزائر، المغرب. هذاك الوقت كنا سو لا كولوني فرونسيس، ورفدوهم وعاشوا. ومن بعد ولاو كون كولون زادوا داروا فينا التير يعني. واش ليزون بروفيتي اون 47 داروا صدموا على بالستين وداروا درابو تاعهم، ورانا نشوفوا فيهم اليوم وين لحقوا. يعني هذه حاجه باينه. كاين تاني عباد كيما مالكوم اكس هو قال باللي هضر على الوقت هذا اللي عايشين فيه باللي تصير اون مانيفيلاسيون. سا سي سور، انا نامن من الصح هو يعني مالكوم ولا نيمبورت كال تيب ولا قال عطانا يعني خبرنا بهذا الامر هذا. يعني لازم احنا علينا دوكا il faut pas dire que c'est une manipulation باسكو هذه المانيبيولاسيون ما تجينيش في الراس. ils essaient de manipuler actuellement هاد لا ريفوليسيون باش يستفادوا، باش يخرجوا مستفادين منها. باسكو هما معروفين، هما يستناو الفرصه كي تكون بلاد فيها مهزوزه وسيستم باي استراتيجيك اللي يستحقوه في اللوجيستيك، ولا يستحقوه في البترول، ولا يستحقوه في موقعه بالذات وين جاي. دان ils interviennent ويقولوا بلي احنا جينا كوم سوفور، ومن بعد يسانكروست. هادي يعني شيء عشناه ومعروف. ولهذا احنا ما لازمش نقولوا للناس يعني باللي لازم يتوقفوا ويحبسوا لا ريفوليسيون باسكو هاد لا ريفوليسيون جايه من عند دي سيونيست ومن عند دي زاميريكان لازم نحبسوا. هذه ماشي كلام. لازم نقولوا لهم باللي يا ناس شاك ريفوليسيون اللي كما نقولوا حنايا مهدده من جهه لا مانيبيولاسيون. ولازم كما نقولوا حنايا il faut faire gaffe, il faut pas laisser la mauvaise graine تدخل في هاد لا ريفوليسيون باش يدوا دي بوست كما نقولوا برينسيبو. هذه هي يعني الشغل، يعني الامر اللي لازم احنا ننتبه عليه. ماشي نقول الناس نو allez manipuler, il faut s'arrêter. Au contraire, il faut aller jusqu'au bout, mais faire plus attention que jamais من جهة لي مانيبيولاتور. هذه الشيء اللي انا نهضروا فيه دوكا، هذا الكلام هذا سي اون مانيبيولاسيون. باسكو هذه الكلام هذا ديجا رانا نتفارقوا في الراي ديالنا. كاين ناس راهي تخوف وكاين ناس اللي راهي مع لا ريفوليسيون. هذه جوستومون سي اون مانيبيولاسيون، ان ديتورنمون d'opinion. Non, il faut avoir le courage et aller jusqu'au bout. هذا يعني رأي personnel. Manipuler, pas manipuler, ça c'est connu. شي معروف ويعني مأكدين عليه الناس. هذا يعني الرأي ديالي. ولا لا ريفوليسيون هذه ربي يقول لك حتى وإذا هما يعني المانيبيوليو ربي يقول لك إنهم يكيدون كيدا وأكيد لهم كيدا. وأنا إنسان مسلم والحمد لله ونأمن كلام ربي على بالي باللي هما يمانيبيليو. والله عز وجل عنده لو كونتر نشوفوه إن شاء الله. السلام عليكم. هذا يعني ما يقدرش يقول كتر من هذا الكلام هذا. السلام عليكم.